ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه يوم وجوه يومئذ
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة وَإِنَّ